التربية الجنسية بين العيب والعلم. مرحبا بكم في واحد من أكبر المواضيع اللي مجتمعنا ما يحبش يحكي فيه، واللي بسببه تخلق آلاف المصايب. لحظة قبل ما تبدأ تهجم عليا وتسبني في الكومنتات، اسمعني نعطيك بعض وجهات النظر اللي ما يلزمناش نتغافل عليها، وبعد تالي اكتب لي بوان دو فيو نتاعك في كنف الاحترام، وما تنساش تعمل سبسكرايب للشان، وكالعادة لي سورس الكل تلقوهم في الديسكريبشن. التربية الجنسية كيف أي تربية أخرى، إذا نتغافل عليها باش ترجع علينا سلبا، لذا وجب التأكيد على التربية، ونأكد التربية الجنسية اللي مش معناها نعلم أطفالنا الجنس، أما نفسروا لهم حسب مدى نمو عقولهم في المجال هذا. مدارس باظت يا جدعان. كلنا يعرف اللي دور العائله نقص في تربيه النشأه، واللي مظاهر الانحراف كثرت، لذا اذا الدور هذا ما عملتوش العائله اكيد باش يعمل واحد اخر، لذا اذا ما كانتش المدرسه ولا المعهد تحت تاطير مختصين فانه باش يكونوا اصحاب السوق، الانترنت، التلفزه، المواقع الاباحيه، وين باش يكتشف الطفل الموضوع هذا. لحظه ناكد لكم توا اللي على الاقل اكثر من 80% من الاطفال ذكورا واناثا بعد ما وصلوا السنه السادسه ابتدائي على الاقل اكتشفوا مفهوم الجنس، واكيد لا امهم بوهم ولا المعلم هو اللي عرفهم به. اغلب الاطفال اكتشفوا موضوع الجنس عبر مواقع الاباحيه، بورنوغرافي، وبارشا مراهقين ادبنوا عليه. وين الاخلاق اللي تحكي لي عليها بالطريقه هذه؟ تحب تخلي طفلك يكتشف وحده ويلم ذنوب، انت زاد عندك ذنوب خاطرك ما ربيتش طفلك. لهنا العيب والحرام، لهنا هي النتيجه الوحيده لغياب التربيه الجنسيه. كيما تبدرج وتحكي في الموضوع هذا وتخلي ولدك ولا بنتك تشعر بالامان وانها امور طبيعيه، وتفتح له المجال لاي سؤال لاي حاجه سمعها ولا شافها، باش يكون فما البديل اللي حكينا فيها. نقطة أخرى، كي ولدك ولا بنتك يوصل للمدرسة لازمك على الأقل توري له وتفسر له إلا فما مناطق من الجسد لازم يحميهم ويحافظ عليهم وما يخليش حد يمسهم له. 19.7% من الإناث و9.7% من الذكور حول العالم تعرضوا للتحرش والاعتداء الجنسي. هذول ما كانش اللي أبلغوا السلطات، خلي عاد آلاف الناس اللي ما تقدرش تحكي، والنسبة هذه أكبر في الأعمار تحت 14 سنة والبلدان النامية. ينجم يكون ولدك ولا بنتك تعرض لواحد من الحوادث هذه، بطبيعة أنت ما في بالكش. علاش؟ على خاطرك ما تحكيش معاه وتعتبر الكلام في الموضوع هذا عيب، حرام، مش معقول. نقطة أخرى واللي هي الأمراض المنقولة جنسيا، بايسر على الأقل نقولوا تونس اكتشفت اللي لازم نحكوا في الموضوع هذا. على الأقل الطفل بعد ما كمل الكولاج يعرف اللي ممارسة الجنس تكون طريقة سليمة وماهيش بطريقة عشوائية، تجنبا لأي مرض ينجم يصيبنا، وخاصة الإيدز ولا السيدا اللي ولا مصيبة عالمية. هذا الكل طاح في الماء. علاش؟ على خاطر المعلومات هذو في عوض ما نقدموها للطفل بطريقه تربويه ولا جوست يقراها للدوفار سيونس. التربيه هذه كيفها كيف التربيه الاسلاميه الدينيه ولا المدنيه، اللي في عوض ما يكونوا مواد لبناء وتكوين شخصية الطفل ولات مجرد 200 صفحة نحفظها ونصبها في الدفار. لذا إذا التربية الجنسية ولات مادة مدرسية ما تراجعوهاش تقييمية، على خاطر هيك باش تفقد قيمتها وتورد موضوع تافه، خاطر الجنس فقد قيمته ونبالته من وسيلة تخلق وتجيب روح جديدة للعالم وتدخل الفرحة في العائلة إلى موضوع تافه انتشرت به دور البغاء والسينما الإباحية. الكبت الجنسي اللي تولد من عدم الحديث في الموضوع هذا خلق برشا بيدوفيل ومغتصبين، وتسبب زادة في مجتمعنا اللي ربط بين الكلام الزايد والمصطلحات الجنسية. الجنس عمره ما كان عيب، اما الزنا هو اللي حرام. برشا بنات وخاصه اللي عرسوا في عمر صغير صارت لهم صدمه كبيره، انعدام ثقه وبرشا خوف بعد اكتشفوا موضوع الجنس بعد العرس. كما قلنا اذا العالم ما تحبش تحكي في الموضوع هذا لازم على الاقل يحضر معظم المختصين، ونأكد مختصين نفسيين واعيين، باش ما يستغلش حتى معلم الحصه هذه للتحرش، باش نحمي اطفالنا وشبابنا قيم مجتمعنا ونهربوا من كل ما هو مضر بنا. حاجه باهيه باش هكاك الصغار يعرفوا اللي معناتها مش نقول ممارسه الجنس ماهيش حاجه، معناتها ماهيش حاجه نفدلكوا بها، ماهيش حاجه نلعبوا بها. انا مش ناخذوها على الغرب والدول الاجنبيه ونطبقوه، ناخذوا التربيه الجنسيه كماده ناخذوها وفقا لهويه البلاد بتاعنا، هويه تونس العربيه الاسلاميه. اما خير نعلم اولادنا بمقتضى الدين ولا تعلمهم الانترنت الاباحه الجنسيه؟ ثم حاجتين، يا انت تغلبهم في الحرب هذه الاجتماعيه والا هما يغلبوك. اذا عجبك الموضوع ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب، وكان عندك بوان دو فيو واحد اخرى، عندك راي اخر في موضوع التربيه الجنسيه في المدارس وخارج المدارس في المجتمع، اكتبوا لنا في الكومنتات خاطر رايك يهمنا وتنجم فيه بقيه الناس. تو مازال كان علي نقول لكم كان سلام، نتقابلوا الفيديو الجاي.